مرحبا. تعتبر المقاطع الجيولوجية من أهم الأشكال التوضيحية التي يحتاج الجيولوجي لإضافتها في تقاريره المختلفة، وسنناقش في هذه الجلسة كيفية إنشاء مقطع جيولوجي في برنامج ستراتر، حيث سنبدأ بإنشاء خريطة تبين مواقع الآبار بالنسبة لبعضها أفقياً، وبعد ذلك سنقوم بتحديد مسارات المقاطع الجيولوجية التي نرغب بإنشائها، علما أنه يمكننا أن ننشئ عددا غير منتهيا من المقاطع الجيولوجية. بعد ذلك سنقوم بتطبيق الإعدادات المختلفة حتى يظهر المقطع الجيولوجي بالشكل الذي نرغب به، حيث يمكننا إضافة ترويسة تحتوي معلومات مختلفة، وكذلك يمكننا إضافة المقطع الجيولوجي ذاته، ويمكننا إضافة مقياس شاقولي ومصطلحات في التديير، وكذلك مقياس أفقي. بعد أن ننتهي من تطبيق الإعدادات سنقوم بتغيير المقطع الجيولوجي الذي نرغب برسمه، ليقوم البرنامج بقراءة البيانات من الجداول التي خزنت فيها المعلومات عن البئر والليثولوجيا وغيرها، وحساب الأبعاد والشكل الجديد للمقطع ورسم المقطع من جديد. إن هذه الطريقة تمكنني من بناء عدد غير منتهي من المقاطع الجيولوجية. ولكن قبل أن نبدأ لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس حتى يصلكم كل جديد. هيا سأقوم الآن بتشغيل برنامج ستراتر. ها هو البرنامج الأقلع. سأقوم بفتح الملف الذي عملت عليه سابقا. سأقوم الآن باستعراض محتويات هذا الملف. لدي هنا الجدول الأول Wells IDs، لدي الآبار الثلاثة التي عملنا عليها سابقا، ومن أجل زيادة عدد الآبار التي يمكنني أن أرسم بعض المقاطع الجيولوجية عبرها، قمت بزيادة عدد الآبار حيث أدخلت بيانات 4 آبار إضافية. لدي هنا البئر 245K، البئر 71BK، والبئر 253K، والبئر 252K، مع كامل إحداثياتها وفق نظام الإحداثيات ذاته الذي استخدمته للآبار السابقة، مع الارتفاع عن سطح البحر والعمق الكلي، وأيضا أماكن وجود هذه الآبار. مثلا لدينا البئر 245K يقع في منطقة بردة، لدينا أيضا سرغاية مضايا. أيضا قمت بإضافة التصريف لهذه الآبار. لدينا هنا جدول الليثولوجي، أيضا قمت بإضافة كل معلومات الليثولوجي المتعلقة بهذه الآبار. وأنوه هنا أنني لاحظت وجود بعض التسميات التي لم أستخدمها سابقا في ليثولوجي كيورد، لذلك قمت بإضافتها إلى ليثولوجي سكيم من هنا، من قائمة هوم سكيم إديتر، ثم ليثولوجي كيورد. وهنا على سبيل المثال أضفت مادة ماربل الرخام، أيضا أضفت مادة بيرايت. المهم يجب أن تحتوي السكيم الخاصة بالليثولوجي كيورد كل ما هو وارد في حقل ليثولوجي كيورد في جدول الليثولوجي. أيضا قمت بإضافة أعماق هذه الآبار إلى جدول ديبثز، وقمت بإضافة منسوب المياه الثابت إلى جدول مناسيب المياه الثابتة. لم أضف أي معلومات إلى ويل ديزاين، لست بحاجة لها من أجل بناء المقاطع الجيولوجية. الآن سأقوم بإنشاء خريطة لتبين مواقع هذه الآبار بالنسبة لبعضها، وسوف أقوم بذلك من قائمة هوم، ومن الأمر ماب فيو نيو ماب فيو مشهد خريطة جديد. أضغط هذا الأمر كليك، يقوم البرنامج بفتح نافذة مخصصة لرسم الخرائط، وهنا أستطيع أن أضيف خريطة تحتوي الآبار التي قمت بإضافتها. هنا من زر ويل ماب خريطة الآبار، ثم أدل البرنامج على أن يحصل على الإحداثيات من جدول ويلز IDs. هذه هي الخريطة. لدي هنا بعض الآبار، مجموعة من الآبار، هنا 3 آبار
حوالي 7 آبار. هذه هي الآبار وهذه هي تسمياتها. الآن أرغب بإضافة تسميات الآبار، لذلك أقوم باختيار الخريطة ذاتها، ومن مدير الخصائص أذهب إلى صفحة Labels، ثم أختار الليبل 1 من حقل Hole ID لتظهر لدي أرقام الآبار. الآن سوف أقوم باختيار 3 مقاطع أرسم عبرها المقاطع الجيولوجية، ومن أجل ذلك سوف أختار الأمر والسلكتر من هنا، ثم من الخريطة سأختار البئر هنا 245K، كليك، ثم أنتقل إلى البئر 118AK، كليك أخرى، ثم إلى البئر 252K، كليك أيضا، ثم إلى البئر 253K، كليك، ثم دبل كليك لأنهي. الآن ألاحظ أن البرنامج قد أضاف إلى خريطة الآبار ويلز تسمية جديدة على شكل خط تحتوي أسماء كل الآبار التي اخترتها في الويلز سيلكتر. وهنا أستطيع لو أحببت أن أغير التسمية، لكنني لهذا المقطع سوف أتركها كما هي. سوف أقوم باختيار سلسلة جديدة من الآبار لرسم مقطع لها، وأقوم بذلك أيضا من الأمر ويلز سيلكتر هو مفعل. سأختار البئر 71BK إلى البئر 118AK ودبل كليك، وهنا سوف أسمي هذا المقطع A فتحة. أيضا سأقوم باختيار خط ثالث لرسم مقطع جيولوجي عبره، أيضا والسلكتر. سأختار البئر 21K إلى 252K إلى 253K ودبل كليك، وسأسمي هذا الخط B بفتحة. الآن لدي 3 خطوط أرغب برسم المقاطع الجيولوجية عبرها. كيف سأقوم بذلك؟ سأعود إلى قائمة هوم الصفحة الأساسية، ثم أختار الأمر Cross Section View، نقرأ، ليقوم البرنامج بفتح نافذة سيقوم برسم الكروس سكشن فيها. من صفحة Cross Section سأقوم باختيار الأمر Create Cross Section، وهنا سيقوم البرنامج باختيار آخر مقطع رغبت برسمه. نلاحظ هنا أن البرنامج وضع البئر 21K، ثم البئر 252K والبئر 253K، وهي موجودة من اليسار باتجاه اليمين بالترتيب 221 252 253. وأود أن أنوه أن ترتيب هذه الآبار هنا مهم جدا، فلو أن البئر 252K سبق البئر 21K في هذا الجدول لحصلنا على نتيجة خاطئة، لأن ترتيب الآبار ليس صحيحا. أما في هذه الحالة يجب أن يكون ترتيب الآبار باتجاه تزايد قيمة X من اليسار إلى اليمين، وباتجاه تزايد قيمة Y من الجنوب باتجاه الشمال. سأختار ثم أوكي. قام البرنامج بتنفيذ عملية مضاهاة من تلقاء نفسه، حيث اختار التسميات الموجودة في الليثولوجي كيورد ورسم بناء عليها طبقات خاصة. قد تكون هذه الطبقات صحيحة أو غير صحيحة، لكن يمكنني أن أطفئ أو أن أحذف هذه الطبقات وأتخلص منها بتفعيل أو إلغاء تفعيل الزر المقابل لكلمة layers. الآن ألاحظ أن هذا هو البئر الأول، ثم البئر الثاني والبئر الثالث. هذه الصفحة التي سيتم رسم المقطع ضمنها، وهنا لدينا الترويسة الخاصة بهذه الصفحة، ولدينا هنا أيضا التذييل الذي يمكنني من وضع بعض المعلومات الإضافية على هذه الصفحة. سأقوم بتصغير المساحة المخصصة للمقطع نوعا ما حتى أن أضيف مقياس عمودي هنا على اليسار. من لوج أختار depth، ونقرأ هنا ها هو البرنامج قام بإضافة المقياس العمودي. الآن سأقوم باختيار العبارة Cross Section من مدير الكائنات Object Manager، وباختيار الأمر Add Wells Headers
سأقوم بإضافة أسماء الآبار إلى ترويسة الصفحة. أختار الأمر إضافة أسماء الآبار Add Wells Headers. ألاحظ هنا أن البرنامج قام بإضافة أسماء الآبار إلى الترويسة الخاصة. ومن أجل إضافة بعض المعلومات الإضافية إلى ترويسة المقطع، هنا في Object Manager أقوم بالتمرير إلى الأسفل وأختار Well Header هنا، ثم من مدير الخصائص أختار أن الهيدر 1 الترويسة الأولى هي للهول اي دي. أستطيع أن أختار أن الترويسة الثانية هي لللوكيشن هكذا. وهذه التسميات الأولى الثلاثة تكون فوق رمز البئر. يمكنني أن أضيف تسمية ما تحت رمز البئر، مثلا الارتفاع عن سطح البحر. أيضا أستطيع أن أفعل خيار إظهار المسافات بين الآبار Show Distance. سيقوم البرنامج كما نرى هنا بعرض المسافة بين هذه الآبار، والمسافة هنا بالأمتار لأن نظام الإحداثيات الذي أستخدمه يعتمد على الأمتار كواحدة. لدينا هنا بعض خيارات العرض. أستطيع على سبيل المثال أن أغير الرمز الذي أستخدمه لعرض البئر هنا. من أجل ذلك علي أن ألغي تفعيل زر استخدام الكلمات المفتاحية هنا، ألغيه، فتتفاعل مجموعة هذه الخيارات، وأستطيع أن أختار رمز ما من هذه الرموز. يمكن أن أختار هذا الرمز مثلا، سأقوم بزيادة قياسه. نعم، هاي ترويسة المقطع أصبحت جاهزة. الآن سأرغب بإضافة مصطلحات ليجند إلى مقطعي لتعبر عن هذه الرموز. لذلك سأذهب إلى صفحة لوج وأختار الأمر ليجند وأقوم بالنقر نقرة هنا ضمن التذييل، ثم من لوحة المفاتيح أضغط زر Escape لأعود إلى أمر الاختيار، وهنا أختار هذه الليجند التي قمت بإضافتها. وألاحظ أن التسميات صحيحة لكن الرموز غير صحيحة. لذلك من مدير الخصائص من ليجند أقوم بتغيير السكيم التي يستخدمها البرنامج لعرض المصطلحات إلى ليثولوجي كيورد. الرموز أصبحت صحيحة. ألاحظ هنا أن الترويسة لا تتسع لكل المصطلحات. يمكنني أن أوزع هذه المصطلحات على أكثر من عمود، وذلك هنا بزيادة عدد الأعمدة المخصصة للمصطلحات. يمكن أن أجعلها 3 أو أكثر. وهنا أستطيع أن أفعل خيار تجاهل المصطلحات غير المستخدمة ليصبح عدد المصطلحات أقل، هي فقط المصطلحات التي تظهر في المقطع الذي رسمته. أيضا يمكنني أن أضيف مقياس أفقي لهذا المقطع. من زر Escape من لوحة المفاتيح أختار هذا المقياس، وأستطيع هنا أن أتحكم بخصائص هذا المقياس. أيضا من Cross Section أعود. ألاحظ هنا أن لدي الخيار Well Spacing Proportional، أي أن التباعد بين هذه الآبار هو حسب المسافة بينها. هناك خيار آخر هو Uniform، وعندها يقوم البرنامج بتوزيع هذه الآبار بالتساوي، لكن الخيار المنطقي والأفضل هو Proportional. لدي هنا عندما أختار أيقونة Logs من مدير الكائنات لدي الخيار Log Width عرض البئر، وهنا أستطيع أن أقوم بتكبير عرض البئر فرضا. كما أشاهد هنا أصبح البئر أعرض من هذا الخيار. لدي هنا في حال وجود آبار مائلة أو آبار أفقية ستساعدني هذه الخيارات بإظهار ذلك. لدي الخيار Merge Intervals الذي سيقوم بدمج المجالات المتتالية ذات التوصيف، الكلمات المفتاحية الليثولوجية نفسها، دمجها مع بعض. يمكنني أن أفعل هذا الخيار. يلاحظ هنا أن هذه الطبقات كلها أصبحت وكأنها طبقة واحدة. هنا Show Label يقوم بإظهار تسمية الطبقة
على الرسم لا أحتاج لهذا الخيار. لدي هنا بعض خيارات الإظهار يمكن للمهتم أن يتعامل معها. الآن ألاحظ أن الآبار جميعها موجودة على ارتفاع واحد. هنا يظهر سطح الأرض، وهذا لا أرغب به. أرغب أن تكون الآبار متباينة حسب ارتفاعها عن سطح البحر، ومن أجل ذلك سألغي اختيار أي كائن من الكائنات، وذلك بالنقر هنا في مكان فارغ ما خارج صفحة المقطع. لألاحظ أنه في مدير الخصائص تكون الخصائص الواردة في هذه القائمة عائدة للبلوت دوكيومنت، الوثيقة الرسومية التي أعمل عليها. أقوم بالتمرير هنا إلى النهاية، وأقوم بتغيير المنسوب المرجعي reference datum إلى mean sea level مستوى سطح البحر، ليقوم البرنامج بعرض الآبار كما هي بالنسبة لبعضها. وألاحظ هنا أن البئر 21K وأخفض بئر بالنسبة للآبار الأخرى الموجودة في المقطع. لأنني ألاحظ هنا أن صفر المقطع كان عند فوهة بئر 21K هنا، ثم تكون الآبار الأخرى بما أنها تقع فوق فوهة بئر 21K ستكون قيمها بالنسبة للعمق سالبة، وهذا لا أرغب به. علي أن أقوم بإصلاح هذه الحالة بطريقة ما. والحقيقة هنا أن هذه الطريقة غير واضحة تماما، لكنها تعمل وتعطي نتائج كما أرغب. سأختار المقياس العمودي، وهو في صفحة مدير الكائنات يعطى اسم depth log. وهنا من depth scope من هذه القائمة سأختار الخيار الأخير العمق الشاقولي الفعلي للبئر، ليتفعل خيار تحديد البئر الذي أختاره لرسم المقياس الشاقولي. وهنا سأقوم باختيار أعلى بئر في مقطعي وهو البئر 253K، ثم أعود ثانية لتفعيل خيار أن يكون المقياس الشاقولي شاملا لكل الأعماق overall depth، ليصبح الصفر لسطح الأرض موافقا لأعلى بئر لدي. وألاحظ أن المسافة الشاقولية بين البئر 253K والبئر 21K هي حوالي 300 متر، هذه المسافة الشاقولية، وبذلك أكون قد تخلصت من القيم السالبة على المقياس الشاقولي. الآن أرغب بتغيير هذا المقطع الشاقولي لمقطع آخر، قد يكون المقطع A فتحة أو المقطع B فتحة. ومن أجل ذلك أقوم باختيار cross section من الأوبجكت مانجر، وهنا من ويل سيلكتر أستطيع أن أختار أي مقطع من المقاطع التي أرغب بها. سأختار المقطع A فتحة. لألاحظ أن كل المعطيات قد تبدلت لتعطيني المقطع A فتحة بشكل صحيح، أو أنا أختار هذا المقطع الذي يحتوي الآبار الأربعة الأولى. كما ألاحظ أن كل المعطيات سواء كانت تسميات الآبار أو المسافة بين الآبار أو الارتفاع عن سطح البحر أو المقياس الأفقي أو حتى صفحة الرسوم أو المقياس الشاقولي قد تبدلت لترسم الصورة الجديدة للمقطع. ومن أجل إظهار سطح المياه الجوفية علي أن أختار مجموعة الكائنات لوجز من مدير الكائنات، وهنا علي أن أدل البرنامج على جدول مناسيب المياه الجوفية water levels. وعندما أفعل هذا الخيار سيقوم البرنامج برسم منسوب المياه الجوفية كما أرى هنا. يمكنني أن أطلب من البرنامج أن يظهر رمز منسوب المياه الجوفية. سأعود إلى cross section وأقوم بتغيير اسم المقطع. لألاحظ أن البرنامج قام بتغيير المعطيات جميعها، ولكن علي هنا أن أعود لأدل البرنامج على
جدول مناسيب المياه الجوفية أيضا كما أرى. إذا من هنا من cross section سأختار المقطع ب بفتحة، ومن لوجز أعود يدل البرنامج على جدول الذي خزنت فيه مناسيب المياه الجوفية. بقي علي أن أقوم برسم الطبقات الجيولوجية التي أرغب بها، أو أن أكتفي بهذا القدر. أنا عادة أكتفي بهذا القدر، لا أقوم برسم الطبقات لتملأ الفراغ هنا، ولكن لمن يرغب سوف نقوم بشرح آلية تفعيل ورسم الطبقات الجيولوجية المخصصة. أشكر لكم أصدقائي الأعزاء متابعتكم وحسن استماعكم. أود أن ألفت انتباهكم إلى أننا في الفيديو القادم سنبين كيفية إنشاء الطبقات الجيولوجية المخصصة يدويا أو آليا. لا تنسوا مشاركة القناة مع زملائكم حتى تعم الفائدة، ومتابعة القناة حتى يصلكم كل جديد. إلى اللقاء.